بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم اخوكم محمد سندباد من قناه علام دوت كوم. يا جماعه النهارده حبينا نعمل لكم فيديو كده بسيط. بعد ما الفراخ تمت عمر 21 يوم. طبعا زي ما حضراتكم شايفين، درجه الحراره الحمد لله يعني بنثبتها في حدود 26 27 درجه. ما تزيدش ولا تقل عن كده. بفضل الله النهارده كده هنحب نقول لكم بس في العمر دوت بندي جرعة كوكسيديا في العمر دوت. احنا طبعا كنا ادينا جرعة قبل كده في عمر 17 يوم، بس احنا برضو حابين نسجل الفيديو ده عشان نعرفكم. فاحنا بنعيد الجرعة تاني هي على عمر 21 يوم. تمام. فرخ عمر 21 يوم النهاردة، فبنديله جرعة كوكسيديا عبارة عن امبرولين، تمام، وفيتامين كاف، وبنحط معاهم امبيسيلين، تمام. طبعا بنخلط التلات انواع على بعض، وبندي جرام مع اللتر، تمام. لمدة مثلا 6 ساعات ولا حاجة. طبعا احنا معطشين الفرخ. طبعا الفرخ المسائية كلها لو لاحظنا نلاقيها كلها فاضية، حتى في واحدة هناك واقعة اهيت. تمام يا جماعة، هنبدأ نحط لهم دلوقتي التحصين ضد الكوكسيديا. طبعا طول ما الارض زي ما احنا شايفينها كده جافه اهيت، تعرف ان الدنيا مظبوطه من عندك ومفيش اي اسهالات ولا اي رطوبه ولا اي حاجه. تمام يا جماعه. هنحط الميه وفاصل وهنرجع لكم تاني. طبعا يا جماعه رجعنا لكم تاني بعد الفاصل. زي ما حضراتكم شايفين الفرخ طبعا داخل على الميه، تمام. طبعا يا جماعه احنا عطشنا في حوالي ساعه ونص تقريبا، عشان خاطر بس الفرخ يشرب اكبر كميه من التحصين. لو حضراتكم واخدين بالكم، تمام. هنحب ننوه بس عن شيء، ان احنا يا جماعه اولا واخيرا ما بنحبش نتكلم كتير في حاجه ملهاش لازمه. يعني في ناس كتير بتقول لك الادويه ولازم ومش لازم انا بوريكم عامل يا جماعه الشغل بتاعي بالنسبه لي انا. تحصينات ايه اللي الناس بتدور عليها، واللي هي اساسا 3/4 مزارع مصر بتحصل وفراخها برضه بتمرض. الناس دلوقتي شغاله بالاعشاب. احنا بنمسك العصايه من النص زي ما اتكلمنا في اول فيديو، ان احنا في حاجات معينه هنستغنى عنها وفي حاجات مش هنستغنى عنها. حاجات ايه اللي مش هنستغنى عنها؟ حاجات اللي هي مثلا بتيجي عن طريق التهويه، لان طبعا معظم الناس كلها ما بتقدرش تهوي مع البرد الشديد اللي احنا فيه ده في الشتاء. فبنقدر فعارفين ان القفل الكتير هيعمل مشاكل تنفسيه وبيعمل مشاكل بعد كده كوكسيديا والكلام ده كله. فاحنا بنعمل بنوقي نفسنا من بشويه ادويه. لكن كتحسين بقى امراض وفيروسات، طول ما انت مقفل على نفسك وبعيد عن المزارع ما تخافش من حاجه. انا بتكلم على التربيه البيتي، ماليش دعوه بالمزارع. انا بتكلم الناس اللي بتربي عدد صغير في البيت. التحصينات ديت اللي هي اللاسوتا، والناس اللي بتحصن H9 والكلام ده كله ده للمزارع يا جماعه، مش للتربيه البيتي. لان انت عايز تحصن حصن، بس انت مش هتربي 100 هتكلف الفرخه 5 6 جنيه تحصينات، تمام. احنا بنتكلم على التربيه البيتي. جرعه كوكسيديا بسيطه اهيت، ومكانك نضيف، مكانك متهوي، درجه الحراره متظبطه، وما تقلقش من اي حاجه. والجماعه اللي هي بتسال على الكتكوت دوت وهقدر اجيبه منين، يا جماعه احنا من شبرا الخيمه اليوبيه. لو حد قريب مننا وحابب يطلب في تعليق رقم التليفون وانا هتواصل معاه، وبدون اي مقابل. بدون اي مقابل احنا بنخدم الناس. كفايه بس الدعاء بتاعكم. والفرخ ده متوسط الوزن النهارده 21 يوم حوالي 750 800 جرام، تمام يا جماعه. عشان خاطر برضه الناس اللي بتحب تعرف العمر مع الوزن بيبقى كام. دعونا بالتوفيق وشكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.